لكم راسي، انا اسامة من عمرني ما شفت توم شلبي انا لابس اخويا الكحل في الشمس. حتى شفت المغاربة كيلبسوا اللي لبستو، وعباد الله الكحل ما كيتلبس في الشمس، الله يرحم الوالدين الكحل راه ما كيتلبسش في الشمس، راه نحطو عليك براد يطيب. وطوم الشلبي راه كيلبسو في الثلج، والتغيير الزبي جاي من la fac. ودي مع من الدو معاك غدا يدير عاوتاني. تطوان، يعني عايش يلا ومن تطوان، تطوان مشي وكاس. حياتي. دخل صبوا القهوة تزمت حيدو راه بواحد الطريقة يعني اللي كيكميش كارو وشادو اللي هي ديالي بوحدي، يعني ديالك بوحدك، ديالك بوحدك، حتى واحد ما يقد يديرها، حتى واحد ما بغى يديرها، خربيقه درتيها لراسك. حياتي كما بغيت انا يعني. على خدمة لا ردمه راه غادي جاي في تطوان. هادشي اللي كيعجبني كنعملو، كنعمل شي حاجة اللي عاد عجبني انا واللي عاد ناسبني يعني. كيصحاب الناس في الزنقة يتلفتوا ليه، كيصحابها في دوك الطرولات ديال شي يقولوا ليه ديال تيك توك، كيصحاب الناس يتلفتوا ليه. الناس اللي تلفتوا ليه غيقول لك شو هاد القلاوي الشمس ولا لابس كحل. وكان كنفضل يعني كيتسمى نكون شي حاجة اللي نادر. بهاد المشية باغي يكون شي حاجة بمشيه، وتسير تمشى في هذاك ديال الجري ديال المشي، هذوك اللي كيتمشاو كيجريو بالمشي، سير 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 عند هذوك، سير سير هذوك راه كيسلموا لك. هذا الدراري هو اللي نصب عليا في 400 درهم. هذا الدراري جا عندي تيشجع الراجا، هو ود درب السلطان، جا عندي هنا الجديدة مع 12 النهار، قال لي يا الياس ما دواش هكا، انا دويت هكا دوا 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 بلوغتو، قال لي يا الياس انا ود بركان، هو راه ود كازا، قال لي هو باغي يمشي لبركان، واش كاين؟ راه بركان لعبه مع الراجا تما في بركان. عطيتو اخويا، غديتو، حطيت ليه دجاجه رفسه، طلعتو اخويا للكار، خلصت عليه وعطيتو 400 درهم، وفي الاخر نصب عليه، ها هو مشى، اسمعني داوي عليه هرب. واد اخويا يلا اش بان لك فاتي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ديروا abonner.